العليان جا ودخل المغرب ورحبوا به الناس وفرحوا به ودار مسابقات وتزادوا ليه متابعين. ولكن عمي، بغيت نقول لك ما تستحمرش المغاربه وما ديرهمش مكلخين، واخا داروا معاك هذاك الشيء واخا تابعوك وفرحوا بك، حيتاش كيبغيو اللي يكبر ببلادهم. حيتاش كيبغيو الناس اللي كيكبروا بهم، الناس اللي كيفرحوا كيعطيو ايجابيه على المغرب. هادشي علاش المغاربه كيبغيو الناس اللي كيجيو من برا وكيفرحوا بالمغرب. ولكن ان فوا دير معاهم ها ولا ها غيطيحوك، واخا هما اللي طلعوك يطيحوك. حيت المغاربه صعاب، ماشي بحال اي دوله، ماشي بحال الجزائر. ماشي الشعب المغربي راه في شكل، واخا تمشي لما عرفت فين المغرب في شكل. دابا المغاربه كيبغيو اللي يكبر بهم، كبر بلادهم، فرح بالمغرب، بين عليه ايجابيه. بين شوف خليل البلوشي وكاين واحد اخر حتى هو كيعطي ايجابيه على المغرب. هادو الناس كيحبوهم، واخا مثلا كيوصل واحد الضغط عليهم واحد الجهه اخرى، كيبقاو هما كيبغيو المغرب وكيبينوا داك الحب ديالهم وديك الايجابيه. ماشي بحال هذا غير استغل الفرصه في المغرب والناس شجعوه، هذا بغا يستغل ديك الطيبوبه ديال المغاربه، مشى للجزائر تاني باش شنو كانت فنيتو باش يزيد الجمهور ولا يخلق صراع. هادشي ما عرفناش حنا، ولكن المغاربه كيشوفوا النظره ديالهم انك انت غادي للجزائر بواحد الشكل. المهم كيفكروا ليها، انا ما عرفتش كيفاش نفسرها ولكن كنفكر فيها. كلشي هبط ليه المتابعه. تحياتي للمغاربه الحرار، الله يسر الامور. وبالنسبه للناس اللي كيقول لك واش دار لينا، شوف كل واحد كيشوف اشنو في دماغه، ما كيشوفش شنو دار لينا ولا هذا. تقدر تكون شي حاجه من بعد، تقدر الناس ما بقاوش باغي يشوفوه. المغاربه راه ما عزش عليهم هذاك التنافق ديال والو.